النهارده عنوان الحلقه ممكن يكون صادم شويه. انقذوا اسرائيل، ايوه زي ما سمعت كده، بس قبل ما تستعجل وتحكم عليا اصبر معايا للاخر عشان تفهم قصدي كويس. في 18 مايو 2025 عملت فيديو بتاع نظريه الشعب، واتكلمت في جزء منه عن دور القوه الدوليه الطرف الثالث في الفيديو، زي امريكا واوروبا وروسيا والصين اللي ممكن يكون ليهم دور حاسم في انهاء الصراع. كنت بحلم بتفعيل الدور ده، لكن اللي حصل اشبه بتحقيق الحلم. خلال الايام اللي فاتت شفنا الحلم ده بيتحقق، طبعا مش بسبب الفيديو بتاعي، ومن كتر ما التحول ده كان غريب ناس كتير مش مصدقه وشايفه ان ده مجرد تمثيليات وتبادل ادوار. انت شخصيا رايك ايه؟ وقلت كمان ان الطرف ده بيتحرك لما الصوره توصل، لما الراي العام يتغير ويكون في ضغط شعبي من شعوب العالم، خصوصا من الشعوب الغربيه. وده كمان حصل في صوره مظاهرات ضد الحرب على غزه وضد اسرائيل. ايه التغيير اللي حصل وما كانش على البال؟ امريكا بالاضافه للدعم اللي مش بيتزعزع لاسرائيل، لكن كمان من بعد 7 اكتوبر تصريحات لحق اسرائيل في الدفاع عن النفس، مساعدات عسكريه كبيره. الموقف ده تحول لضغط متزايد من اجل المساعدات الانسانيه ووقف التصعيد واطلاق سراح الرهينه الامريكيه ومفاوضات منفرده بين امريكا وحماس. والدعم اصبح مشروطا. الاتحاد الاوروبي وبريطانيا كان في تضامن قوي مع اسرائيل، وخصوصا من بعد 7 اكتوبر اتحول لايه؟ كل ده اتحول لتحذيرات، ادانات، اجراءات ملموسه، مطالبه بوقف اطلاق النار. ومش بس ادانات، لكن ابتدوا كمان ياخدوا اجراءات. مسؤوله السياسه الخارجيه في الاتحاد الاوروبي اعلنت ان الاتحاد الاوروبي هيراجع اتفاقيه شراكته مع اسرائيل. الكلام ده حصل بعد وقت قصير جدا من اعلان المملكه المتحده بريطانيا انها تعلق مفاوضاتها التجاريه مع اسرائيل بسبب العمليه العسكريه في غزه وبسبب العنف في الضفه الغربيه. محدش ممكن يتخيل الكلام ده. لا مش بس كده، ده الموقف ده اتقال امتى؟ مش في تصريحات، لكن خلال استدعاء السفير الاسرائيلي. قادة المملكة المتحدة وفرنسا وكندا هددوا باتخاذ إجراءات ملموسة. إيه الإجراءات دي؟ بما فيها عقوبات على إسرائيل لو ما وقفوش الهجوم العسكري واستمروا في منع دخول المساعدات لغزة. تخيلوا كمان السويد استدعت السفير الإسرائيلي اللي بعد الاستدعاء ده خرج من باب جانبي. لا مش بس كده، ده حتى رئيس الوزراء الإسرائيلي السابق إيهود أولمرت كتب بنفسه في صحيفة إسرائيلية مشهورة جدا، هارتس، إسرائيل ترتكب جرائم حرب في غزة. دي سابقة مش بس سياسيه لكن اخلاقيه. طب ده كله ليه؟ طبعا عشان حجم الكارثه الانسانيه اللي في غزه بقى مش ممكن يتسكت عليه، وعشان العالم ابتدى يفهم. الخلاصه ان في شباك امل اتفتح، في ضغط دولي ابتدى يتشكل وممكن يكون ليه تاثير كبير. لكن الخطر الكبير اللي ممكن يضيع كل حاجه ايه هو؟ هنا بقى نيجي للنقطه المهمه او الخطوره اللي بجد. الدعم الدولي ده اللي اتشكل، كل ده ممكن يتبخر في لحظة، والشباك ممكن يتقفل. ازاي؟ بأي عمل إرهابي أو تصرف محسوب من جانب حماس يتحسب من المجتمع الدولي على إنه عمل إرهابي. يا جماعة لازم نفهم، العالم دلوقتي بيراقب أي عملية أو استهداف أو أي تصرف ممكن يتصنف كإرهاب من وجهة نظر المجتمع الدولي هيقلب الترابيزة فورا. كل الدول اللي بدأت تنتقد إسرائيل وتضغط عليها هترجع تاني في لحظة تدعم وتقول أهو إسرائيل بتدافع عن نفسها، وساعتها كل الضغط اللي احنا شفناه على مدار الكام يوم دول هيروح في لحظة في هوا. المساعدات هتفضل محسوبه والعنف هيزيد، واسرائيل هتاخد الضوء الاخضر، هتعمل اللي هي عايزاه بحجه مكافحه الارهاب. وده طبعا اللي اسرائيل مستنياه وعايزاه، وهي كده كده بتعمل اللي هي عايزاه اصلا، بس هتعمله معاها رخصه دوليه. يعني ايه انقذوا اسرائيل؟ عشان كده انا سميت الحلقه انقذوا اسرائيل. انا بقصد بالكلمه دي ناخد بالنا ونفتح عينينا وذهننا كويس قوي عشان ما نعملش تصرف مش مدروس وفي الاخر هيصب في مصلحه اسرائيل. لما تيجي في التوقيت الحساس ده بالذات والعالم كله بدا يفتح عينيه على اللي بيحصل وبدا يضغط على اسرائيل، لما تيجي في اللحظه دي وتعمل عمل عنيف او مصنف بالمعايير الدوليه ارهابي، صاروخ طايش مثلا، وكده كده مش هيضر اسرائيل، يبقى انت بتخدم مين؟ انت كده مش بتخدم القضيه الفلسطينيه خالص. انت كده بمنتهى الصراحه يا اما متواطئ مع اسرائيل عشان تديها المبرر اللي هي عايزاه، وده انا بستبعده، او وده الاقرب غباء سياسي وسوء تقدير للموقف يودي في 60 داهيه. انت كده بتقدم لاسرائيل طوق النجاه على طبق من ذهب، وبتنقذها من الضغط الدولي، بتنقذها من الورطه اللي هي فيها، وبتقول لها كملي احنا هنجيب لك الحجه اللي انت عايزاها. يا جماعه يا اخواتنا لازم تنتبهوا كويس في المرحله دي. اي غلطه اي تصرف مش مدروس هيدي مبرر لاسرائيل انها تكمل اللي هي عايزاه ويرجع الدعم الدولي الاعمى ليها. يبقى انت كده بتنقذ اسرائيل وبتضيع الفرصه التاريخيه دي اللي مش هتتكرر تاني. المرحله دي حرجه جدا، فيها تحول ما شفناهوش قبل كده، حتى لو بسيط، حتى لو تاثيره مش كبير، حتى لو تاثيره مش واصل للناس اللي بتموت من الجوع، لكن لازم نحافظ عليه. لازم نستخدم الحكمه وضبط النفس عشان نكشف الممارسات الاسرائيليه قدام العالم. ومن ناحيه تانيه انقاذ اسرائيل الحقيقي هو انقاذها من نفسها، من سياستها المدمره، من اعمالها الوحشيه، من اعمالها الغير ادميه. اتمنى الرساله تكون وصلت. قولوا لي رايكم في التعليقات، هل شايفين ان اي عمل غير محسوب ممكن يرجعنا لنقطه الصفر؟ وايه رايك ايه اللي المفروض يتعمل عشان الضغط الدولي ده يستمر ويزيد بجد؟ شير للحلقه دي عشان توصل لاكبر عدد، وارجوكم اكتبوا لي رايكم في التعليقات، ولو سمحت اشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام.